جرائم قوات حرس نظام الملالي. منذ بداية انتزاع نظام الملالي المناهض للشعب السلطة في البلاد، وما زالت قوات حرس نظام الملالي الجهاز الأكثر اضلاعا في القمع الداخلي وإشعال الحروب وتصدير الإرهاب. وتنص المادتان 41 من النظام الأساسي لقوات حرس نظام الملالي على أن هذا الجهاز مؤسسة خاضعة للقيادة العليا وتابعة سياسيا ودينيا لولاية الفقيه. وفي الواقع تعتبر قوات حرس نظام الملالي جيشا خاصا لولي فقيه النظام للحفاظ على السلطة وقمع الشعب. وعلى مدى أكثر من 4 عقود مرت من عمر هذا النظام الفاشي، يلعب مجرمو قوات حرس نظام الملالي الدور الأكبر في القمع الداخلي، حيث لعبت هذه القوات دورا رئيسيا في قمع انتفاضات الشعب الإيراني في عقد التسعينيات، بدءا من انتفاضات الشعب في مشهد وأراك وقزوين وإسلام شهر، حتى انتفاضة الطلاب في يوليو 1999. كما أن هذه القوات المرعبة المتعطشة للدماء ارتكبت معظم الجرائم أثناء قمع انتفاضات 2009 ويناير 2018 ونوفمبر 2019. ومن بين وحدات قوات حرس نظام الملالي هناك وحدة الاستخبارات، التي هي جهاز إرهابي يلعب دورا رئيسيا في اعتقال وتعذيب وإعدام واغتيال معارضي النظام الفاشي. ومن الأدوار الأخرى التي تلعبها قوات حرس نظام الملالي هو إشعال الحروب وتصدير الإرهاب إلى دول المنطقة. إن هذا النظام يهدف من وراء ارتكاب الجرائم إلى أن يوجد لنفسه درعا أمنيا. وفيما يتعلق بالتدخل في المنطقة، قال خامنئي الولي الفقيه إن سوريا تعتبر ساترا استراتيجيا لنظام الملالي، وما لم نحارب في سوريا سنضطر إلى أن نحارب في كرمانشاه وهمدان وإصفهان وطهران. وفي هذا الصدد أدلى الحرسي سلامي بدلوه أيضا قائلا: اگر ما در خارج از مرزها نجنگیم، باید در داخل مرزها بجنگیم. ممنونم. هیچ راه دیگه‌ای وجود نداره. بله. یا ما باید ببینید، چون دشمنان ما رو رها نمی‌کنن، یا باید در خارج با اونها بجنگیم، یا باید در داخل. حالا ببینید عقل کدوم رو میگه. وبالإضافة إلى حرب 8 سنوات بين إيران والعراق، لعبت قوات حرس نظام الملالي الدور الرئيسي في إشعال عدة حروب أخرى واستمرارها في الشرق الأوسط، مثل الحرب في سوريا واليمن والعراق ولبنان. وتجدر الإشارة إلى أن حجم الخسائر وإحصائيات هذه الحروب لا تقارن بالممارسات الإجرامية لأي قوة إجرامية أخرى بعد الحرب العالمية الثانية. والخسائر الفادحة التي تكبدها الجانب الإيراني جراء حرب 8 سنوات بين إيران والعراق تصل لأكثر من 1,000,000 قتيل و1,000,000 مصاب ومعوق وعدة ملايين من المشردين، وخسائر مالية تقدر ب1,000 مليار دولار. ونتيجة لتدخل قوات حرس نظام الملالي ومرتزقته من الميليشيات في العراق بشكل مباشر بعد عام 2003، قتل عشرات الآلاف وشردت عدة ملايين. وقتل في سوريا أكثر من 500,000 شخص بعد عام 2011، وشرد أكثر من 13 مليون شخص. وقتل الآلاف في حرب اليمن. وفقا لتقرير الأمم المتحدة شرد 3 ملايين شخص. وهذه الجرائم ليست سوى جزء من السجل الإجرامي لقوات حرس نظام الملالي. وهذا النظام الفاشي يدعي أنه نظام إسلامي وأنه مركز الإسلام، إلى أنه لا توجد دولة أو قوة على مدى التاريخ قتلت المسلمين بقدر ما فعل نظام الملالي. وبالإضافة إلى كل ما ذكرناه، فإن نظام ولاية الفقيه الفاشي متورط في قتل 120,000 من أبناء الشعب الإيراني الشرفاء. إن هذا النظام اللا إنساني المتعطش للدماء لعب دورا رئيسيا ومباشرا في قتل وارتكاب المذابح في حق عدة ملايين من المسلمين، كما تسبب في تشريد ما يقرب من 20 مليون شخص. إن النظام الحاكم في إيران هو المعنى الحقيقي للكذب والدجل.